السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد ناجي، وده فيديو جديد بقدمه بعد فترة طويلة من الانقطاع عن عمل فيديوهات. ولكن أنا شفت أسئلة كتير على الإنترنت، على الفيسبوك وعلى مواقع التواصل كتيرة بخصوص الناس اللي حابة تيجي الإمارات وتجرب تشوف الشغل وتشوف الحياة هنا. فأنا حبيت أختصر حاجات كتيرة أوي ممكن تكونوا بتجمعوها أو بتتعبوا في إن انتوا تجمعوا المعلومة من أكتر من مكان، فحبيت أعمل فيديو واحد إن شاء الله يكون مختصر ويكون فيه إجابة لأسئلة كتيرة أوي. فيلا بينا على أول سؤال، وهو أجي الإمارات ولا ما أجيش الإمارات؟ طبعا أي حد عايز ياخد التجربة من حقه إن هو ياخدها، ولكن في بعض المواقع أو بعض الصفحات على الفيسبوك أو على بعض الوسائل بتاعة التواصل بتحذر الناس، بتقول لهم لأ ده الدنيا ما فيهاش شغل، الدنيا هنا واقفة، الحال كله واقف. عشان نبقى متفقين، أي حاجة انهزامية أو أي حاجة بتقول لأ أنا ما بحبهاش، أنا بحب أخد التجربة بنفسي. فنصيحة لأي حد حابب يجي يتفضل، تمام، سواء الإمارات أو غير الإمارات، أي بلد عربية حابب إن هو يسافر ليه حتى لو دولة أوروبية، مفيش مانع خالص إن أنا أسافر وأجرب حظي. ولكن أنا هسافر إزاي أو هشتغل إزاي أو هيبقى معايا فلوس كام، الموضوع هيكلفني كام، هو ده المهم. وهو ده خلينا نتكلم على طول في الأساسيات اللي ممكن تخليني أخد القرار سواء أجي أو ما أجيش أو أصرف نظر خالص. أول حاجة، أنا لو هاجي الإمارات، تمام، لازم أعمل حسابي في بعض المصاريف اللي لازم هصرفها. فإحنا لو هنقارن المصاريف بالمصري أو بالسوري أو بالمغربي، أيا كان العملة اللي أنا أو البلد اللي أنا فيها هقارن، فأنا هاخد قرار إن أنا ما أجيش. فلكن لازم أبقى عارف إن أنا طالع دولة، والدولة دي اقتصادها قوي، والدولة دي فيها فرص للنمو وفيها فرص إن أنا ألاقي فرصة عمل. فأنا ساعتها هبقى بتعامل مثلا بالدرهم، فساعتها اللي أنا صرفته كله برضه هيترد ولكن بالدرهم. فأنا بقول أنا عندي إمكانيات إن أنا أسافر ولا لأ، هو ده المهم. نمرة واحد، عشان نبقى متفقين، احنا لما بنقول، انا بتكلم عن الامارات لان هي اكتر يعني حاجة انا احتكيت بيها، ولكن الدول التانية اعتقد هتبقى نفس النظام، الخليج كله تقريبا ماشي بسيستم واحد. الامارات عايزة نمرة واحد يكون عندي لغة. من غير لغة بلاش تفكر في انك تيجي، يعني دي اول حاجة اقول لك، لازم يبقى معاك لغة وان كانت حتى بسيطة، ولكن يبقى معاك لغة مش ابيض، لان هتتعب جدا في التعامل. فحتى الشغل نفسه، اذا لقيت شغل في اي مكان لازم عندهم نمرة واحد يبقى فيه لغة، تمام. ممكن يبقى عندي لغة بسيطة وانميها اوكي، لكن ما عنديش خالص، دي هتبقى فيها مشكلة ومشكلة كبيرة. الا بعض الشغلانات الضعيفة قوي اللي هتلاقي فيها فرص قليلة شويتين، ولكن هتحتاج راس مال اكبر عشان تعوض النقص بتاع حتة اللغة دي. فخلينا متفقين، نمرة واحد اجي الامارات لما يكون عندي لغة من متوسط فيما فوق، تمام. طيب انا لما بعد ما اجي هبتدي ادور على شغل ازاي؟ طب تكلفه المعيشه بتاعتي ازاي؟ لازم تكون عارف ان هنا في، عشان تخش الدوله لازم يبقى عندك مثلا تاشيره زياره على الاقل شهر، تمام. وهي مش منصوح بيها تاخد اكتر من شهر، ده يفضل. ولكن الشهر صغير قوي، فتره صغيره مش هتلحق تجيب فيه شغل، ومش هتلحق تلاقي الا طبعا يعني كل حاجه يعني عرضه للاه او لا، وعرضه للنصيب طبعا والرزق. فاحنا كلنا ممكن نكون جايين او بنفكر ان انا اجي شهر ومش هلاقي وممكن الاقي، فدي حاجات كلها في علم الغيب محدش يعرفها. ولكن انا بقول امن ان انا اخد فتره اكبر من شهر، اخد شهرين، اخد 3 شهور، يعني اخد فتره اكبر من شهر. اكون عامل حسابي في ايه؟ لازم عشان اجي هنا لازم اكون عامل حسابي نمره واحد في السكن. يعني فلوس السكن، انا هديكم مثال بسيط كده. انا لو هقعد في غرفه عشان الناس تبقى عارفه برضو بتتحسب ازاي، السكن هنا كله بيبقى مشاركه، يعني الناس اللي بتبقى جايه وافده من اي دوله بتسكن مع بعض في غرفه جوه شقه. يعني مش حضرتك هتاخد غرفه لوحدك في الاول، ولا هتاخد استوديو او شقه لوحدك، لان الارقام كبيره جدا. لكن انا ممكن اقول انا هاخد استوديو، هاخد سرير. السرير ده بقيمته مثلا 400 درهم، 500 درهم، ممكن السرير نفسه يوصل ل 1000 درهم. ده على حسب ايه؟ على حسب المكان اللي انا بسكن فيه، الاماره اللي انا بسكن فيها، وكمان على حسب المتواجدين في الغرفه. يعني انا لو سكنت في دبي في غرفه فيها 5 افراد، تمام، غير ان انا لو سكنت في دبي في غرفه فيها فردين او فيها 7 8 افراد. السراير دبل غير يعني السراير اللي هي بتبقى فوق بعض دورين، غير السراير اللي هي بتبقى سنجل او اللي هي بيبقى مفيش حد، يعني مفيش سريرين دورين، كل واحد بيبقى نايم على سرير مستقل. كل حاجه وليها حساب. برضو عشان ما نخشش في تفاصيل كتيره قوي بالنسبه للاسعار وكده، في مواقع انت ممكن وانت قاعد في البيت تدور وتشوف، مثلا في اماره الشارقه، في عجمان، في دبي، ودول هم يعتبروا اكتر، وابو ظبي طبعا، بشوف فيها السكن فيها بكام، سواء السراير سنجل او دبل، او على حسب كل واحد على حسب هو يقدر يعيش في وسط عامل ازاي. فدي حاجه متروكه لحضرتك.
نمرة 2 الاكل والشرب. الاكل والشرب هنا ممتاز، يعني الاسعار بصراحة ممتازة. انا ممكن اعيش ب 300 درهم اكل وشرب طول الشهر، وممكن ب 1000 وممكن ب 500. فدي على حسب برضو كل واحد هيبقى عايز يعيش في مستوى عامل ازاي. فحتة السكن زي ما قلنا كده نقدر نقيمها من على النت عن طريق مثلا موقع زي مورجان، زي السوق المفتوح، زي دوبيزل، زي الوسيط. كل دي مواقع متاحة، ممكن تنزل ابلكيشن او تخش اونلاين تشوف السراير مثلا او السكن بكام. حته الاكل والشرب دي مش هيبقى ليها مقياس الا حضرتك بتحب الاكل وبتحب تصرف وكده، هتلاقي نفسك بتخش في 700 في 800 في 1000. لا والله انا جاي عشان ابتدي الم المصاريف بتاعتي، واكيد طبعا كلنا جايين في الاول عشان نلم المصاريف، فممكن 300 درهم 400 درهم بالكتير قوي هيكونوا مظبطين الدنيا معاك. طبعا لو بتدخن دي قصه تانية خالص، هتخش في مصاريف عاليه جدا هنا، فيعني ما نتكلمش في حته التدخين ديت، خليها متروكه دلوقتي. الحاجه اللي بعد كده اللي هو انا هتنقل جوه الدوله ازاي. طبعا نصيحه لاي حد عايز يجي وحاطط في دماغه ان هو مش عايز ينزل تاني او واخد قرار ان هو يقعد في البلد وكده، لو معاك رخصه قياده من مصر وعدى عليها اكتر من سنتين لازم تجيبها معاك، تمام؟ عشان ان شاء الله اذا في نصيب وعملت اقامه دي بتنفعك هنا جدا. بتعرف تعمل بعد كده رخصه اماراتيه ولكن بعدد حصص اقل وبتكلفه اقل، تقريبا توصل للنص التكلفه. فخلي الرخصه اذا معدي عليها اكتر من سنتين خليها معاك في المحفظه، تمام؟ طيب لو انا جاي وعايز اتحرك بعربيه من الاول، ممكن تأجر عربيه هنا، بس لازم تكون معاك رخصه دوليه. دي بتطلعها من نادي السيارات ده في قصر النيل. بتروح ممكن تخش على النت، انا مش عايز اخش في تفاصيل كل حاجه عشان ما نضيعش وقت كتير، ولكن نادي السيارات تكتب بس الرخصه الدوليه، استخراج الرخصه الدوليه على الجوجل، هيدي لك الشروط والطلبات بتاعتهم، وبتبقى معاك ساريه لمده سنه. تقدر تيجي هنا، اول ما تيجي اذا يعني في قرشين معاك تقدر تأجر عربيه تتحرك بيها. ولكن من الافضل ان انت عشان برضه ما تعملش حوادث هنا وما تخشش في مخالفات، لان القوانين هنا صعبه شويتين في حته السواقه دي. فانت خليك تنقلاتك يا اما بالباص يا اما عن طريق التاكسي. طب التاكسي طبعا مكلف، ولكن الباص كويس، سعره كويس. برضه عشان نبذه كده، الباص جوه الشارقه بيبقى السعر بتاعه 8 درهم. الباص اللي بياخد من الشارقه يودي لدبي بيبقى ب 12 رايح و10 راجع. التنقلات جوه دبي نفسها رخيصه، ولكن هنا الامارات كانها دولتين، يعني كان الامارات الشارقه دي دوله ودبي دي دوله تانية. فانت التنقل من والى في فيرز عاليه او في تكاليف بتبقى في التنقل عاليه، سواء واخد باص او سواء واخد تاكسي. ان انت تخرج من الشارقه تخش دبي، فعداد التاكسي بيقلب على طول بيدي لك 20 درهم زياده عشان دخل حدود دبي مثلا او العكس، تمام؟ فخلينا برضو ما نخشش في التفاصيل ده، انا هدي لك النبذه المختصره عن المصاريف. فانت عشان تعمل التنقلات بتاعتك اسكن في الاماره اللي انت بتدور فيها على شغل كويس. طيب الشغل بقى ايه؟ لان كل الناس تقريبا بتدور بطريقه واحده. الناس كلها بتدور على النت، بيشوف وظائف، بيشوف عشان ندي ملحوظه، والملحوظه دي يا جماعه هي لب الموضوع كله. هنا عدد الوافدين ضخم بطريقه لا تصدق. اولا الامارات الفيزا بتاعتها سهله جدا، فكل الجنسيات بتقدم عليها، فلك ان تتخيل ان في هنا حوالي 190 جنسيه، تمام؟ اضرب بقى اي اعداد في ال 190، لو كل بلد بعتت من عندها 10000 واحد، فانت متخيل الاعداد هنا تبقى عامله ازاي. ففرصه العمل بالطريقه التقليديه صعبه جدا جدا. لازم تكون حضرتك مميز في حاجه، مميز جدا كمان، مش مميز بس، ولازم اللغه عندك تكون ممتازه، تمام؟ فاذا النقطتين دول مش موجودين وهم عند الغالبيه العظمى من الناس، يبقى بلاش تدور بالطريقه التقليديه. طب اعمل ايه؟ حضرتك حط الهدف بتاعك، انا والله جاي الامارات عشان هقعد وهستقر. يبقى من دي 1 او من اول يوم حضرتك بتنزل فيه بتشوف ايه هي الطريقه اللي تقعد فيها في البلد بشكل قانوني، تمام؟ وتقدر بعد كده تعمل اقامتك، وتقدر بعد كده تستخرج رخصه وتعيش حياتك كويس. طب ازاي الكلام ده بيتعمل؟ هقول لحضرتك. اول حاجه ان انا بروح اعمل اقامه عند اي حد، عند اي شركه، تمام؟ والحاجات دي انا مش عايز ادي التفاصيل، لكن يا جماعه المواضيع كلها اونلاين. حضرتك ممكن تخش على الفيس وانت قاعد في بلدك تشوف عايز اقامه حره او اقامه عند شركه، بس تكون شركه مضمونه. الكلام ده مش هينفع تعمله من بلدك الا لما تيجي. فاذا خلينا نرتب الاولويات. انا الاول اخد التاشيره بتاعت الزياره، اجي البلد، بعد كده اقول انا والله عندي امكانيات وعندي خبرات وعندي لغه وانا راجل مميز، اذا هتعامل بالطريقه التقليديه اللي هي البحث عن وظيفه عاديه.
طب ما عنديش الكلام دوت، ابتدي اشوف اقامه اعملها على اي مكان عشان اعرف اقعد في البلد ليجل او قانوني وما اكسرش اقامه، لان هنا الغرامات ضخمه جدا. يعني اليوم بيتحسب ب 100 درهم مثلا، فانت ممكن تتاخر شهر او شهرين تلاقي عندك 7 8000 درهم غرامات. لو خرجت من الدوله هتتحبس يعني. فخلينا نمشي في الموضوع اللي هي القانوني. طيب انا دلوقتي عندي معارف هنا تقدر تساعدني؟ والله عندي حد ممكن يساعدني. لا ما عنديش حد. طب انا هبتدي اخش على اونلاين ادور على شركات. لو في شركه تقدر تعمل عندها اقامه، خلاص بتروح الشركه تشوف وتتاكد منها ان الشركه ديت موجوده بالفعل، مش حاجه اونلاين. مش لان هنا في رخص اونلاين وبيبقى اسمها شركه، ولكن هتيجي تواجه مشاكل بعد كده، فتح حساب بنكي او كده هتلاقي فيه مشاكل. فانت روح على شركه ليها كيان وليها مقر وليها صندوق بريد وليها عنوان عشان اعرف اعمل اقامتي عليها. لما بتعمل اقامتك بتمشي على طول بعد ما تستلم الهويه في ايد حضرتك، تروح على طول تعمل رخصه القياده، تقدم على رخصه قياده. طيب ما عنديش بقى فلوس للكلام ده كله وما عنديش مصاريف للحاجات دي كلها، اعمل ايه؟ اشتغل في الوساطه. يعني نمرة 1 تسعى أول حاجة إنك تقعد قانوني ثم تشتغل أي حاجة فيها وساطة. يعني إيه حاجة فيها وساطة؟ يعني ممكن أشتغل مثلا لو أنا مثلا في المحاماة أو في الشغل اللي هو القانوني، ممكن أتفق مع مكاتب محامين بإن أنا أسوق لهم الشغل بتاعهم أو الخدمات اللي بيقدموها، وإذا جه عميل عن طريقي فأنا بقدمه للمكتب وباخد عمولة عند تنفيذ المعاملة. العمولات كويسة. تمام. حاجة تانية ممكن اشتغل في العقارات مثلا. العقارات دي شغل هنا ضخم جدا جدا جدا. تمام. يعني ايه شغل ضخم؟ يعني انا ممكن طول الوقت زي ما قلنا في وافدين باعداد بالملايين، فالوافدين تملي عايز سكن. في ناس كتيرة بتبقى خلاص الفيزا بتاعتها خلصت ولازم يرجع بلده، وفي ناس تانية جاية، وفي ناس بتنقل بتلاقي شغل في إمارة تانية أو في مكان مش متاح. يعني السكن بتاعي اللي أنا قاعد فيه دلوقتي مش قريب لشغلي، فأنا بصرف مصاريف أكتر، فبقول لا أنا هقرب لشغلي. فطول الدنيا يعني طول السنة عندنا ناس داخلة وناس خارجة وناس بتغير سكن. فانا ممكن اشتغل في التسويق العقاري. التسويق العقاري ده انا واحد مثلا عندي شقه باجر، فبقول والله يا جماعه انا عندي شقه او عندي سرير او عندي استوديو عايز اجر. مين اللي بيشوف الاعلان ده؟ اللي عايز واللي وسيط في نفس الوقت. فممكن نلاقي وسيط بيتصل بيا يقول لي انا عندي ممكن مثلا عميل عايز ياخد المكان بتاعك دوت، فابعت لي اللوكيشن وابعت لي الصور وكذا. فانا ببعت له الحاجات دي، هو نفس العميل بيتروح له الحاجات دي عن طريق الطرف الثاني اللي هو الوسيط، وبيجي يتفرج على الحاجه وخلاص الديل تم خلاص والراجل سكن معايا، فبياخد الوسيط بياخد عمولته. العمولات ولو كانت صغيره ولكن هي مع التكرار بتبقى ارقام كويسه. تمام. فخلينا نشتغل اما في الخدمات ان انا اسوق لحد خدمات او التسويق العقاري، وممكن اعمل حاجه تانية اللي هي ممكن اسوق منتجات. تمام. يعني في شركات بتبقى عندها او ناس بتوع جمله او ناس مستوردين بيبقى عايز حد يسوق له المنتج، فانت ممكن تشتغل في الكلام ده. على فكره الكلام ده ممكن تعمله من مصر او من سوريا او من اي دوله وانت قاعد ومش لازم تيجي هنا. تمام. ولكن انا بتكلم للي حابب يجي ويشتغل على طول، ما يعيش العيشه اللي هي كل الناس بتعملها، اللي هو بيبقى قاعد وايده على قلبه واعصابه كل يوم بتبوظ لانه مش لاقي شغل و. فخلينا نتكلم في الناحيتين. الناحيه اللي عايز ينفذ الكلام ده من بلده متاح، كل الشغل بتاعك محتاج واتساب بس. تمام. وماسنجر. انت بتتعامل مع اي حد هتسوق له عن طريق الواتساب او عن طريق الماسنجر، وفي نفس الوقت انت بتتعامل مع اللي بتبيع له الخدمه او المنتج بتاعك برضه عن طريق الواتساب والماسنجر. دي الدنيا ماشيه كلها هنا. انا اشتريت حاجات اونلاين من ناس اصلا في لبنان والمنتج اصلا في الامارات، فالموضوع سهل محدش يعقد الموضوع، وكل نقطه بتكلم فيها ليها تفاصيل كتيره قوي على اليوتيوب. فانا بدي نقط هنتات بحيث ان حابب ياخد نقطه من دي يدعبس وراها، مش هينفع اديك كل حاجه في فيديو واحد، فانا بحاول اختصر بقدر الامكان. طيب انا لو هقعد هنا ومعايا قرشين، يعني انا عندي مثلا قيمه الجنيه رايحه في النازل، طيب انا معايا قرشين وحابب ان انا اشغلهم، اجي هنا واعمل الاقامه بتاعتي، واول ما بستلم الهويه بتاعتي وافتح حساب بنكي، الحساب البنكي بيتفتح يا جماعه يعني في اقل من ساعه زمن عن طريق ابلكيشن اي بنك وانت قاعد في البيت. مش محتاج ان انا اروح البنك واقدم والكلام ده كله ويتقبل او يترفض، لا كل حاجه بتتم اونلاين. الدنيا متطوره بطريقه يعني هتعجبكم ان شاء الله، يعني باذن الله لما تيجوا. فانت تفتح حساب بنكي بيجي لك على طول دفتر شيكات وبيجي لك اي تي ام، فانت على طول ممكن تنزل تاخد شقه. تمام. وتاجرها سكن، يعني بتاخد الشقه انت بعقد سنوي وبعد كده بتاجر بالشهر.
فدي فكره برضو كويسه تقدر تمشي مع بعض الناس اللي يقدر يبقى معاه سيوله. على فكره لما تيجي تاخد شقه هنا مش بتدفع الايجار السنوي كله مره واحده، انت بتدفع دفعه مقدمه وبعد كده بتتفق مع المكتب العقاري اللي انت بتاخد منه الشقه، سواء مثلا عايز تدفع كل شهرين كل 3 شهور، ده على حسب الاتفاق، وممكن كل 4 شهور. فالمواضيع انا بحاول ادي يعني نقط ضوء على بعض الحاجات اللي ممكن تنفعكم، ولكن كل حاجه ليها تفاصيل كتير. الناس اللي بتقول ما تجيش الامارات ما تسمعش كلامهم. انا مش بقول لك ان الامارات حلوه وزي الفل وفيها شغل يعني واقف مستني حضرتك، لا طبعا الموضوع صعب ولكنه مجدي، ولازم تقعد وتعمل حسابك ان مثلا لو عامل فيزا 3 شهور او شهرين او شهر ايا كان الفيزا اللي انت عاملها، اعمل حسابك انها هتجدد مره واثنين. اعمل حسابك على كده ماديا، ما تجيش تتزنق، محدش هنا بيسلف حد ولا حد هيقف جنبك ولا حد هيعمل لك اي حاجه، وهتلاقي التليفونات محدش بيرد عليك وهيبتدي الناس تتنكر لك حتى لو هم مين. فالا من رحم ربي، عشان ما نقولش ما نعممش يعني، ولكن اغلب الناس بتعمل كده. فانت ان شاء الله حابب تيجي اعمل حسابك في ارقام كبيره. يعني ايه ارقام كبيره؟ زي ما انا قلت، هتشوف سكنك وهتشوف طبعا التاشيره والفيزا، دول كده كده مفروغ منهم، واحجز التذكره لازم تبقى رايح جاي. الاقامه بتاعتك زي ما قلنا، مثلا انا والله هسكن في عجمان غير ما انا بقول انا هسكن في دبي، فخليك تملي تقعد في الحتت الحنينه عشان تعرف يبقى معاك نفس طويل شويه في حته ان انا اقعد فتره طويله. يبقى الاقامه بتاعتي موجوده، او اللي هي الفيزا بتاعت الزياره بتاعتي موجوده، التاشيره عملت حسابي، اجمع كل الارقام دي بورقه وقلم. مش هقول لك ارقام عشان ما تقولش انا الرقم ده انا عملته مش مكفي او اتعمل حسبته غلط. كل واحد يعرف يقول شركه الطيران ممكن استرخص في شركه الطيران، لكن الفيزا ارقامها موحده. السكن بتاعي متفاوت زي ما احنا قلنا، اكل وشرب، كل ده اعمل حسابك على طول الفتره اللي انت جاي تقعد فيها ان الفلوس دي في جيبك. تمام، ما تبقاش على شويه وانا هلاقي شغل وان شاء الله ربنا ييسر، ان شاء الله ربنا بييسر وكل حاجه، بس اعمل حسابك ان انت الفتره اللي انت قاعدها اللي هي فتره اقامتك ما تكسرهاش بايا كان الحال من الاحوال. يعني انسى انك تكسر اقامه. طب هدي برضو مثال كده جه في دماغي واحنا بنتكلم، لقيت شغل وربنا كرمك بايا كانت الشغلانه، وصاحب الشغل قال لك استنى هجربك واستنى هعمل لك الاقامه، اذا الراجل ده جدي او المكان اللي انت اشتغلت فيه جدي، مفيش حاجه اسمها استنى هعمل لك، لان هي مخالفه عليه وعلى حضرتك. اشتغلت في مكان من غير اقامه، جه تفتيش بسبب بلاغ، بسبب الصدفه، ايا كان، حضرتك بتدفع غرامه وهو بيدفع غرامه اكبر. انت بتدفع 10000 وهو بيدفع 50000. فاللي هيقول لك اشتغل معايا والفتره الاولى وهنجرب بعض والكلام ده كله، انا اسف جدا ما تشتغلش معاه، لان غالبا اغلب الناس اللي عندها مخالفات بسبب ده، ان هو نزل يشتغل شويه وبعد كده صاحب الشغل قال له لا انا ما عنديش اقامه وشغلك مش عاجبني وباي باي مع السلامه، حضرتك خلصت الفيزا بتاعتك بتاعت الزياره ودخلت في المخالفات وهو ما عملكش اي حاجه. فانت هتشتغل اشتغل رسمي. اذا الكلام ده مش مناسب ما تشتغلش. يعني اذا الكلام العميق صاحب الشغل مش مخالف للي انا بقوله ده، سيب الشغل على طول وما تضيعش وقتك، لان هياخد وقتك وهياخد بس شغلك فرحك ب1000 ولا ب2000 درهم، وبعد كده ولا في اقامه هتتعمل ولا اي حاجه. في ناس تانية بتعمل اقامه على حسابك وتخصم من المرتب، مفيش مشكله، اذا في اتفاق على كده انا ما عنديش مشكله، اذا الراتب مجزي هيغطي نفقاتي الشهريه. وخلي بالك ان انت السنه الاولى اعتبرها تجارب. انا هنا دفعت ارقام ضخمه جدا، تمام، ومش عايز اخش في تفاصيلها، ولكن ضخمه جدا عشان اتعلم لمده سنه. انا بدي حضرتك في الفيديو ده الخلاصه بتاعت السنه. يبقى رتب دماغك الاول، انا عندي لغه وعندي امكانيات ماديه ولا لا، كل ده احسبه، عيد الفيديو تاني لو في اي نقطه غفلت عنك، شوف الكلام ده هيناسب معايا ولا لا. اللي يقول على صفحات الفيسبوك، لان بقراها بصراحه وبتضايق يعني، فكأن الناس جايه تاخد رزق الناس، يعني مفيش حد بيعمل كده الا للاسف، يعني معظم العرب مش هنقول كلهم، في ناس بتشجع، ولكن اغلب الناس بيجيب لك احباط وانت قاعد. فاذا الدوله مقفوله كده حضرتك قاعد بتعمل ايه؟ ما تنزل. ولكن هي مفتوحه والدنيا شغاله، اذا حضرتك عندك حاجه تقدر تعملها من الحاجات دي اتفضل اهلا وسهلا. اذا مفيش حاجه، واذا مش هتعرف تعمل الكلام ده، واذا مفيش قدره ماديه، واذا مفيش حاجات كتير من اللي احنا اتكلمنا فيها دي، لا يبقى ساعتها ما تطلعش من البلد، لان هنا هتيجي تصرف كتير وما عندكش قدره انك تكمل، فهتلاقي نفسك واقع. الامثله دي يا جماعه والله قدامي حرفيا، في ناس جت وعلى استعداد ان هم كانوا يشتغلوا كده بس دوروا بالطريقه التقليديه فما فيش، فخد بعضه بعد ما جدد زياره في الثانيه في الثالثه، صرف اللي وراه واللي قدامه واستلف وبعد كده نزل. انا بقول جاي امشي تبع الفيديو اللي انا بقول لك عليه دوت، والكلام اللي فات ده كله راجعه تاني وشوف امكانياتك ايه،
وربنا يوفق الجميع ان شاء الله. وانتظروا اي فيديو ان شاء الله في اي حاجه جديده، يا ريت تعملوا بس اشتراك للقناه وتشيروا دوت على قد ما تقدروا، لان الناس في ناس عايزه تستفيد زي ما حضرتك استفدت من الفيديو، في ناس تانية نفسها في معلومه، فنوضح المعلومه للغير. وبعد كده ان شاء الله باشتراكك في القناه اي فيديو تاني هنزله هيكون ان شاء الله يوصل لحضرتك على طول. وربنا يوفق الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.